وصلنا لكرابي، مازالين في تايلاند، ال bagage مازال ما وصل، جالسين عند هاد مارينا اكسبريس، وديما نعم السيدي مع ميريون. Parceros, estamos, mejor dicho, ahora en Krabi y me está matando el cambio horario. Ay, está pegando duro. Jet lagging ديال بصح، مكاسين مكاسين، مع درنا الجهاد في بانكوك، دابا عاوتاني غنديرو الجهاد في هاد كرابي، غنخيطوها قنت بقنت. عرفتي علاش؟ حيت دبرنا على الماكينة الرزوزيه حاضره، هذه اللي غنتحركوا بها ان شاء الله هاد الايام هادي في كرابي. غنحاولوا نتفاداو البراجات ديال الحناش. ما تقدرش تسوق الموتور الا ما عندكش ال permis ديال الموتور. الصراحة عندي ال permis ديال الطوموبيل، ها خوكم كيسوق كلشي، كيسوق الموتور، اي حاجة نسوقوا باباها. ما نعطلكمش، يلا نديماريو هاد الرزوزيه وغنعوجوا بحالنا. وصلنا للكرابي مع الوحدة، دخلنا طحنا كا ودرنا check-in، طلقونا ال chambre بكري. حنا دابا الساعة شي 4:30، غنمشيو لواحد اللعيبة كيعيطوا لها خراو توب هيل، شي لعيبة بحال هكاك. casque ديال l'Indochine نضربو داكشي ديال باغبيو تاع الموتور ديال الطاكيشي. غنمشيو لهاد اللعيبة هادي خاو طونغ هيل ان شاء الله، ديال الوجهة ديالنا الاولى، 35 دقيقة. سير على بركة الله. جاتني شوية دايرة بحال اندونيسيا، بحال بالي، ها هما الشوارع ديالها شوية عراض، نفس ال vibe، تقدر تسوق موتور tranquille، فهمتيني. ها هو كاينين براجات مرة مرة ديال الحناشه اللي خصك تحاول تتفاداهم، حيت الا ما عندكش permis ديال الموتور كينزلوا عليك ب 1000 باط. 1000 باط هي 30 اورو، قلا plus ou moins 300 درهم. لقيتونا يلاه وصلنا لذاك خاو طونغ هيل، كاين ال parking ما كيخليوكش تطلع حتى الفوق. المهم قطعنا ticket حيت بالفلوس، 60 باط هي تقريبا واحد 15 درهم، ومن بعد كيعطوك واحد ال ticket بحال هكا وكتسنى نوبتك باش يطلعوك في بيكوب بحال هكا. Donc تقريبا واحد 20 دقيقة غنتسنى واحد 20 دقيقة، حيت عليها الزحام، فهمتيني، عليها النوبة. هاد البلاصة هادي قال لك واعرة هادي، فهمتيني، باش تجي الكرابي ولا بد خصك تطلع تشوف اطلالة من الفوق حيت ناضيه. عرفتي كاين واحد الغروب يا سلام، ان شاء الله الا نشدوه يعطينا واحد الديكور واعر من الفوق ان شاء الله. الا ما خفت نكذب، في هاد 60 باط هادي، هاد 15 درهم عاطينك فيها consommation، فهمتيني، كتقدر تشرب بها مونادا. المهم حنا نشوف واش يعطونا consommation ولا غاطالقينا علينا. فيلم كامل داير على هاد ال plan هذا. شوف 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 شو على ديكور، يا سلام. Parece que estuviéramos metidos en la película esa de Avatar. يستحق ولا ما يستحقش؟ ها؟ هذه هي الجليسه ديالنا. المهم خدينا هاد اللعيبات هادو، ما عرفتش كالامار ولا crabe frit، وهذا عصير ديال الدلاح، شادين دلاحه ومعصرينها، عرفتي شنو واحد المذاق يا سلام. الشميشه غبرات، الشميشه غربات. Ya se escondió el sol, entonces tenemos que ir a donde, mejor dicho, buscar otro lugar. دابا نمشيو ندبروا على راسنا في شي قنت اخر. يلا معنا. عرفتي قهوة واعرة هذه، قهوة واعرة. الا جيتو الكرابي خصكم تجيو لهاد البلاصة هذه، كلها تيراسات بحال القهوة ديال الحافة في طنجه، نفس الشكل نفس الشكل. استحقت الطريق كاملة واستحقت التماره. نتسناو ثاني البيكوب طلع باش تجيبنا. انا في البيكوب دابا نهبطوا لتحت، هو المركوب ديالنا. غنهبطو نمشيو نفطرو ومن بعد غنطيرو لواحد البلاصة كيعيطوا ليها رايلي بيتش. نسيت ما نقول لكم، الفاليزا مازال ما وصلات. برت على مايو، برت على تيشيرت، عرفتي الحوايج هنايا ما كاينه الماركة د البيره، ولكن هادشي اللي عطا الله. بلاتي نوريكم ال view اللي عندي هنايا. عرفتي واحد الجبال داكشي ديال جوراسيك بارك الصراحة. خديت الروز، المهم خلطتها مزيان، les pâtes، شلاضه، والواحد فهمتيني مع الفطور داخل في الحساب بيليكي، خصك تشارجي على الصباح باش فهمتيني بالنهار تكون tranquille. Good morning. สวัสดีครับ Morning. For Riley Beach. Riley Beach, two people. Two people, yeah. You want leave now? Now. 800 baht. 800. Yeah. Ah, Both start leave now, right? ah, too much, no? How much you pay? Ah? Ah, 100. 100 you wait more people, right? With more people. You wait here. I'm boat with me, right? With you. Yeah. بغا يزرب عليا دابا، هذا خصو يعمر. قال لك 800 باط، خصك. تخلص ليه طاكسي كورسا ديالو ونمشيو معاه نيشان بوحدنا. قلت له لا غالي، قلت له، قال لي شحال خصك تخلص، شحال بغيتي تخلص؟ قلت له 100. خصنا نشوفوا الا كاين شي وحدين اخرين غيقطعوا. الصراحة ما فيها ما نخلص 800، غنشوفوا نزيدو نقلبوا. من الصباح وانا ندور كي شي حمق هنايا في هذا البحر. صافي دبرنا على فلوكه. واو، فيهم واحد الديكور عالم. هنايا بزاف ديال الافلام تصوروا، بحال Jurassic Park تصور في هذه المنطقة هذه. كنقولها لكم ونعاودها، الطبيعة ديال سيدي ربي خصنا نتهلاو فيها. Llegamos. دابا حان الوقت لاكتشاف هذه الجزيرة ان شاء الله. شحال ملي غنوصلوا نلقاو جزيرة sauvage، هي كلها عامرة ب les hôtels والروينه. والله الا جزيرة واعره. جزيرة اللي عامرة resorts وفنادق فخمة، واللي كيخليها تميز هي الطبيعة ديالها اللي مازالها مصوفجة، عامرة قرود. والحاجة اللي صدماتني هي واحد المعبد ديال شيفا عامر بتماثيل غريبة على شكل أعضاء ما كنتش متوقعها نهائيا. الرمز ديال الاله ديالهم اللي كيعيطوا ليه الشيفا، الرمز ديالو عبارة عن sex toy. كيجيو باش كيتعبدوا هنايا. المراة اللي كتكون طالبه باغا تولد ولا فهمتيني شي couple باغي يولد، كيجيو هنايا وكيتعبدوا فهمتيني وكيديروا الطقوس ديالهم باش يولدوا. Parceros، دابا لقيتونا حاليا في واحد ال sanctuaire ديال الفياله. تصوروا معايا الفياله هنايا طالقينهم فهمتيني في الطبيعه، ما كاين لا barrière لا والو فهمتيني و tranquille. Son animales que hay que respetar porque son salvajes. هنايا كيتهلاو في الفياله اللي كلاو العصا في صغرهم، كيقصاو ال canne à sucre هنايا النهار كامل، canne à sucre والبنان. صي مع راسك، بارك الله، ما كتبانش ولكن راه مزغبه. Experiencia hacer al menos una vez en la vida. No más, porque no sale uno temblando. راكم عارفين تايلاند معروفة ب les activités ديال الفياله، ركوب الفياله، ولكن اللي ما كنعرفوش هي باش يدريسي فيل sauvage خصو العصا، كيبقاو عليهم بالكروشيات وكذا و donc الاكثرية كيكونوا واكلين العصا من صغرهم فهمتيني، معدين عليهم. وكاينين des sanctuaires بحال هذا اللي حنايا حاليا فيه، كيتهلاو في الحيوان، كيتهلاو في الفياله. بلاتي قول قول بعدا. Vine a alimentar los elefantes, pero me da miedo porque sé que son animales salvajes. Entonces, con un poquito de miedo. بارك الله، عماره، عرفتي واقف قدام عماره. Go like this, push. No, you can get back to the moon. To the moon. Yeah, to the moon. دابا تصور معايا هذا يخرج لك في الطريق بالليل فهمتيني، تكون غادي ويخرج لك في الطريق. الطريق ديالنا ان شاء الله لوجهه اخرى. خلينا دابا ال sanctuaire ديال الفياله وغنعوجوا. عندنا ساعة تقريبا ديال الطريق، عندنا تقريبا 50 كيلومتر اللي غنضربوا باش غنمشيو نشوفوا واحد اللعيبة كيعيطوا ليها Emerald Pool، piscine طبيعيه. هي Mad Max، هي ال Mad Max. ديما كنسى الاتجاه ديال السوقان. عندهم هنايا السوقان بالمقلوب، كيسوقوا على اليسار. Importante protección. Imagínese, le digo, prepara el bolso y mete un desodorante por la protección solar. واخيرا وصلنا للوجهه ديالنا. عرفتي واحد الوقيته 15 كيلومتر الاخر كله ليه สวัสดีค่ะ لك لك 15 كيلومتر الاخرى الريح جاي face، عرفتي سخسخنا وفيراجات، وهنا كيسوقوا مصوفجين حتى هما، واخا الطريق خاوية فهمتيني، كل virage حضي parce que فهمتيني كيدوبلو واخا virage واخا خط متصل. ما عرفتش واش يبان لكم مزيان، ولكن كاين واحد الحنش تما في الصفر والكحل، وفين معلق واحد الحنش ديال المانغروف. هذا درت مع السيد قال لي ماشي خطير، ما فيهش سم. حنايا دابا في الادغال هنايا، هاد البلاصة هادي كيعيطوا ليها Emerald Pool، كتميز بالمياه ديالها الصافية، اللون ديال الاسميرالدا. هنايا جينا وسط الادغال، ماشي الماء ديال البحر، مانغروف. مع الدخلة واحد ال garde قال لي شوف شوف طلع للفوق، قلت ليه شنو كاين؟ بقى عليا ما كيهضرش، ما كيهضر لا l'anglais لا والو، بقى عليا الاشارات ها. كنقول اش كيقول، شي يخور عليا هذا. قال لي شوف مزيان، عاد بان لي واحد ال snake تما بالصفر والكحل. قال لي راه كاينين هنايا بزايد، ولكن ماشي خطر، ولكن كاينين واحد الحناش اخرين اللي خطر منه. Donc voilà، دابا مازال عندنا واحد 1000 متر، وقول تقريبا كيلومتر ديال المشي باش يلاه نوصلوا. Yo no sé qué quiere él, pero me ha hecho hacer hoy todo el día muchas actividades. Creo que las intenciones son otras. مرحبا بكم في Emerald Pool، واحد المسبح طبيعي فيه واحد اللوين، يا سلام. Una hora en moto y después un kilómetro. شوف شو كيتقرملت انا، هادي الطريق هلكاتني اليوم. شوف النوع ديال الحناش اللي كنلقاو هنايا. عرفتي يخرج لك هنا شي كوبرا. والله يا دين امك يطرى لك شي حاجه ما نعقلش عليك. Preparados para una nueva excursión. كنتسناو دابا transfert. عندنا واحد l'excursion اليوم، غنتساراو واحد 3 ولا 4 ديال الجزر. المهم كاين شي حاجه ما تصور غنتصورو غنبارطاجيو معاكم. عندك غنزقلو ال bateau، واقيلا هو هذا ديالنا. احنايا نعم اسيدي Maya Bay. Say it loud, no doubt. Say it loud, no doubt. L'excursion هادي تقامت علينا نعم سيدي ب 1000 بات، زيد عليها 400 باش كتدخل ال national park، 1400 لواحد. الثمن الاولاني اللي كانوا عطاونا اللي كان مقيد هي 2500، زيد عليها 400. ديما خصك تشطر، واخا les prix عندهم fixes فمكتوبين. هاد الجزيره الا ما خفت نكذب تصور فيها الفيلم ديال ديكابريو. شوف البحر كي داير نقي ديال بصح، ولكن ممنوع تعوم فيه على حساب باش يبروتيجيو المحيط. انستغرام كيبينوا لك هذا ال plan هذا، فهمتيني، خاوي بحال هكا وتصويرات، وشوف شحال ديال البشر هنا.